جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل إن لي ذنبا عظيما فاغفر الذنب العظيم إنني شخص غريب مذنب عبد ذليل منه عصيانُ ونسيان وَسَهُمْ بعدما منك يحسان وفضل بعد يعطاء الجزيل قال يا رب ربي ذنوبي مثل رمل لا تعاد فاعف عني كل ذنب فاصفح صفح الجميل عافني من كل داء وقضي عني حاجتي ان لي قلبا سقيما انت من يَشْفِي العليل كيف حالي يا الهي ليس لي خير العمل سوء اعمالي كثير زاد طاعاتي قليل كل نار ابردي يا ربي في حقك ما قلتها يا نار كوني انت في حق الخليل انت شافي انت كافي في مهمات أمور أنت ربي أنت حسبي أنت لي نعم الوكيل ربي هب لي كنز فضلك أنت وهاب كريم أعطني ما في ضميري دلني خير الدليل هب لنا ملكا عظيما نجنا مما نخاف ربنا إِذْ أنت قاضي والمنادي جبرائيل ربي اجعل لي نصيرا كالنسير نصير اسما لنا كالنسير في القيامة أنت لي نعم الوكيل أين موسى أين عيسى أين يحيى أين نوح أنت يا صديق عاصي تُبُ إِلَى الْمَوْلَى الْجَلِيلِ